السلام عليكم لا تيم. جيسبر راكم ملاح. الفيديو تاع اليوم رايح نديرو لا ميزاجور دو لا كارتوغرافي، يعني دي كارت تاع الجي بي اس نافيغاسيون تاع الميديا ناف. اليوم سبيسيالمون بور لا كارت تاع لا تونيزي 2020 الجديده اللي خرجت ابوبري في جويي. دونك كنا من قبل درنا لونسينا لي كارت تاع 2017 و تاع 2018 و تاع 2019. هاد المره رايحين نبارطاجو معكم لي كارت تاع لا تونيزي 2020 و سبيسيال بور خوتنا التوانسه اللي راهم يتبعوا فينا في لاشين يوتيوب. وبلا ما نساو خاوتنا المراركه تانيك راح نديرو لكم تانيك فيديو سبيسيال ليكم نشوفوا لا كارت تاع 2020 بور موروكو الماروك. دونك سي لا ميم شوز كيما درنا في لا فيديو اللي فاتت. دونك سي لا ميم شوز. دونك نروح ندير الاولى بريميرمون لو مود غاراج. اللي ما يعرفش لو مود غاراج يروح في الفيديو تاع لو مود غاراج كيفاش يتاكتيفا في الكليو 4. انا ندير المود غاراج باش ما يروحليش الكونتاكت. اللي ما يقدر ما يبغيش يدير مود غاراج ينوض الموتور تاعه ويخليه في لا رالونتي يمشي باش ما يطفالكش الميديا ناف ولا يبلوكي لك. هذه الحاجه اللي ناكد عليها دائما. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه فلاش ديسك. دونك نديرو فيه لو فيشي اني باش ناكسيدو للويندوز سي او. الفيشي اني رانا هضرنا عليه في الفيديو تاع التيست مود. عاودوا رجعوا للفيديو تاع التيست مود، اكسيدو التيست مود باش نشوفوا كيفاش نكريو لو فيشي اني هذا. راني داير ديجا عليه فيديو وكيفاش نسميوه. شاك فيرسيون عندها النومياسيون تاع لو فيشي هذا اني. هذه الحاجه الزوجه. الحاجه الثالثه دونك التانيك بور لو ويندوز سي او لو كود داكسي او ويندوز سي او راني داير عليه فيديو في لي فيرسيون 4.1.0 ولا في الايفوليوشن 9.1.3. انا كان ما عندي هنايا 9.1.3 بيان سور. فوالا دونك الفيرسيون سيستم 9.1.3 اللي راه عندي هنايا. دونك على حساب لا فيرسيون تبدل لو مود باس تاع بور اكسيدي لويندوز سي او. دونك انا ناكسيدي لويندوز سي او بلي 5 توش بيان سور. دونك عندنا الكود الاول 23.83. ندير اوكي سوبريميه. دونك هنايا في لي كود نكتب ثقيل باش يقراها الميديا ناف. فوالا دوزيام كود سي 9065 وندير اوكي. راني اكسيديت لويندوز سي او. دونك نروح لهنايا الماي ديفايس. دونك عندي الام دي هو الفلاش ديسك اللي راني مبرونشيها هو لهنايا، وعندي لي ستوراج كارد من 1 2 3 4. دونك انا نروح للستوراج كارت نيميرو 4 بيان سور. نروح لان ان جي كليكي دو فوا. نروح للكونتنت نكليكي دو فوا. فوالا دونك نروح دونك اللي نحتاجهم الماب والبوا هادو زوج. دونك الماب نديرو فيها الفيشي تاع الماب والبوا نديرو فيها الفيشي تاع لي ليو بادو. فوالا وعندنا البيلدينغ سي لافيشاج اون 3 ديمونسيون. دونك الا كانت عندنا بيان سور لا ليسونس تاع 3 ديمونسيون. دونك نعاود نرجع نروح للفلاش ديسك تاعي. دونك نخلي لكم لي فيشي باش تيليشارجوهم. فيشي كومبريسي كومبريسي ديكومبرسو في الفلاش ديسك تلقاو فيه بيلدينغ والماب والبوا. هذا الام سي ام تيست هذا تاع بور اكسيدي للويندوز سي او. هذا الفيشي اني بيان سور. دونك عندنا البيلدينغ والماب والبوا. نروح الاولى الماب ندخل فيها. دونك نلقى دو فيشي تونيزيا. فوالا سيليكسيونهم في زوج بيان سور. دونك هنا ايديت كوبي يعني en français. نروح ستوراج كارت 4 NNG كونتنت ماب ونكوليهم هنا باست. فوالا راهم يجو هنايا وحده زوج. هذه الاولى بولي لو ماب. ميتنو نعاودو نرجعو لي ليو لو بوا. نعاود نرجع للام دي فلاش ديسك بيان سور. بوا سيليكسيوني هذا وندير له كوبي يعني كوبيي. نعاود نرجع لراسي نروح ستوراج كارت 4 ان ان جي كونتنت بوا. فوالا دونك انا هنا راه عندي الجيري باسكو انا شو دو الجيري.
دونك هنايا راني داير تاع الجزائر بنزيد تاع لا تونسي. نديرو هنايا إيديت باست، هاي تاع لا تونسي. فوالا دونك البيلدينغ معليش نديرها لكم. نروحو البيلدينغ إيديت كوبي، نعاود نرجع نخرج نروح لراسين، نروح ستوراج كارت 4 ان جي كونتنت بيلدينغ. راني ندير تاع الجزائر ونزيدلها تاع لا تونسي باست. فوالا دونك هاكا راني درت اكتواليزيت لي كارت تاوعي سي 2020. فوالا هذا واش كاين في لا ميزاجور تاع لا كارتوغرافي. دونك نخلي لكم اللين باش تيليشارجو لي كارت غراتويتمون. دعونا بالغير بالخير يا جماعه. ما نحتاجو والو، غير دعونا برك هذا ما. فوالا دونك باش نخرجوا من الويندوز سي او، دونك نطفي الميديا ناف، نحي كاع الكونتاكت بيان سور، نخليه 3 مينوت ويعاود يديماري. دونك نتلاقاو حتى فيما بعد. دونك بعد ما خلينا الميديا ناف يخرج من الويندوز سي او، دروك نروحو نشوفو النافيغاسيون تاعنا بيان سور. نروحو النافيغاسيون هنايا، دونك هنا ديستيناسيون هنايا، دونك في بيان سور في الاوبسيون نروحو الاوبسيون هنايا، نديفيلو هنايا نديرو ميزاجور دي كارت. شوفو لي كارت تاعنا. دونك عندي لاجيري 2017 اللي كانت من قبل كارت سامبل هذيك تاعهم تاع الميديا ناف، وهاي لا تونيزي 2020. فوالا دونك ندارت. نروحو نشوفو ليليو كذلك تونيزي 2020. فوالا الجيري 2017 اللي كانت من قبل. دونك هذه هي دونك الميزاجور ندارت. نروحو نشوفو في لاكارت دروك. فوالا دونك نكبرو ونشوفو هنايا شوفو لاكارت هنايا. نروحو لا تونيزي. هنايا نروحو باغ اكزومبل نابل ولا الحمامات ولا سوس. فوالا دونك هايلا نابل هنايا، جماعة نابل نحييهم بالمناسبة. دونك هنايا لاكارت راهي فونكسيونال، لي رو لي بولفار كامل كاينين هنايا عادي. فوالا دونك هنا كلش راه خدام. فوالا دونك هادي هي لا ميزاجور دو دي كارت بور لا تونيزي. لخاوتنا التوانسة اللي نحييهم بالمناسبة، وتانيك خاوتنا الجزائريين اللي راهم يروحوا باروت لا تونيزي ويحتاجوا لا نافيغاسيون في لي فواتور تاعهم. دونك بارك الله فيكم يا جماعة على المتابعة، ويعطيكم الصحة وربي يجازيكم، وعاونونا ودعمونا في لاشين يوتيوب تاعنا دي زد كليو كات تيم، وفي الجروب الجيريان رونو كليو كات تيم. وتحية متبادلة، ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله وبحوله، والسلام عليكم.